Salut les amis, j'espère que vous allez bien. Je suis Emel Zeniti, votre prof de la langue française. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va voir quelques expressions ou bien quelques techniques pour poser des questions et répondre aux questions avec une méthodologie très simple et efficace. On sait tout que la majorité des gens sont bloqués lorsqu'on veut répondre aux questions. Alors, aujourd'hui, Inch'Allah, غادي نحاول نبسط لكم ولا نشرح لكم شنو قلت بان بزاف ديال الناس تيتبلونطاو ما تيلقاوش ما يقولوا فاش تطرح عليهم شي سؤال تيتبلونطاو ما تيلقاو ما يقولوا. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم واحد لا ميثود كيفاش دير يتطرح عليك اي سؤال كيفاش دير تجاوب بكل بساطه، و اوسي اون ميم طون غادي نحاول نوريكم كيفاش ديروا طرحوا دي كيستيون. ما عليكم غير تركزوا معايا من لا فيديو في هذا الفيديو هذا من الاول حتى الاخر. الحاجه اللي تنطلب منكم خليو دي كومونتير، بارطاجيو لا فيديو مع لا فامي ديالكم لي زامي ديالكم في لوطواج ديالكم باش كلشي ان شاء الله يستافد وباش لا فيديو يشوفوه ماكسيموم بوسيبل. الوغ اون كومونس ان شاء الله. ركزوا معايا الله يخليكم. غادي حاولوا تفهموا هاد لا ميثود اللي غادي ندير لكم ولا هاد لي تكنيك اللي غادي نخدم بهم. حاولوا تركزوا معايا فيهم باش يجيوكم ساهلين. ركزوا معايا. بعض المرات تلاحظوا بان في اللغه الفرنسيه شي ناس تيجاوبوكم تيدخلوا في لي ريبونس ديالهم تيدخلوا الكلا، يقدر يدخل لك لو، يقدر يدخل لك لي، يقدر يدخل لك اون، يقدر يدخل لك ايكغيك. تقرا ما تقراش هادو تسميوهم دي برونون. هادو سو سون دي برونون. Des pronoms. Les pronoms, les pronoms, pourquoi on utilise des pronoms? On utilise des pronoms pour éviter la répétition. تنستعملوا les pronoms ولا الضمائر باش تنتفاداو التكرار. اتفقنا؟ اليوم غادي نوريكم كيفاش ديروا تستعملوهم بواحد لا ميثود اللي هي ساهله بزاف. ركز معايا. مثلا شي واحد طرح عليا شي سؤال، مثلا شي واحد قال لي مثلا est-ce que tu regardes Est-ce que tu regardes la télévision? Est-ce que tu regardes la télévision? هل تشاهد التلفاز؟ هل تشاهد التلفاز؟ شو تقول لي؟ هل تشاهد التلفاز؟ هو سولني باش نقول له مثلا ولا لا، وباش يعرف باش يطرح عليه شي حاجه اخرى ولا يقول لي شوف شنو كاين ولا شي حاجه. المهم ما عرفناش علاش سول، المهم سولني هذا السؤال انا بغيت نجاوبه. يعني انا لا بلوبار دي جون فاش يبغي يجاوب على هاد لا كيسيون غادي يقول مثلا وي ولا نو. مثلا فاش غادي يقول وي غادي يقول وي جو ريغارد لا تيليفزيون، ولا نو جو نو ريغارد با لا تيليفزيون. حتى هذا راه صحيح، مي هو في لا كومونيكاسيون ماشي كومونيكاسيون بروفيسيونيل، غير ديبانيتي راسك. اليوم ان شاء الله افيك هاد لي برونون هادو غادي تحاول تجاوب بواحد لا فاصون اللي تتبين بان لا كومونيكاسيون ولا لو فرونسي ديالك راه بروفيسيونيل. ركز معايا باش تفهم. مثلا عقلوا على هذه فاش يطرح لك شي سؤال فيه اسكو بحال هكا لا ريبونس تكون يا اما بو يا اما بلو. مثلا غادي نقول وي ركز معايا. تو تتولي جو وي جو. ركز هنا لو فيرب regarder. جو regarde هادي راه جو regarde avec e à la fin. ركز معايا. انا ما غاديش نجي ونقول لك وي جو ريغارد لا تيليفزيون. انا هذيك لا تيليفزيون غادي ما نديرهاش في الاخر، ولكن غادي نحطها ورا السوجي ديريكتومون ورا جو. ولكن انا شنو غادي نحط؟ انتبه معايا. انا شنو اللي سولني عليه؟ سولني قال لي واش تتفرج في التلفازه. التلفازه تنسميوها لا تيليفزيون اون فرونسي. لا تيليفزيون سي ان نون مالو فيمينا باش عرفناه مؤنث. حتى نتوما شوف معايا باش تيبدا لي لا سي ان ارتيكل ديفيني. الوغ لا تيليفزيون. وحاجه اخرى باش تنعرفوا واش كلمه مذكر ولا مؤنث، كاين واحد التكنيك باغمي لي تكنيك اللي كاين تنشوفوا تيرمينيزون. الا كان عندك اس اي او ان راه سيون، انت اللي لقيتي سيون فيمينا تعقنا، ولا تي اي او ان الا كانت تسالي بهذه راه مؤنث. وتبقاش تفكر يعني تنمشيو بها مؤنث. يعني تنشد هذاك الضمير اللي هو لا وتنحطو تنقول لك وي جو لا ريغارد. وي جو لا ريغارد تنشوف فيها، تنتفرج فيها. قال لي واش تتفرج في التلفازه؟ قلت له تنتفرج فيها. ما قلتلوش تنتفرج في التلفازه. لاحظتوا قال لي اسكو تو ريغارد لا تيليفزيون؟ وي جو لا ريغارد. بوركوا؟ نقدر انا نزيد نسولو بوركوا لماذا؟ باش هو يقول لي راه كاين واحد الماتش ولا كاين واحد البرنامج ولا كاين. المهم اتفقنا. انا ماشي انا جاوبته غير على حق قد سؤالو وسالينا. انا بغيتك غير تفهم كيفاش ندير نجاوب. اتفقنا مزيان. ركز معايا. الا كان مثلا عندي مذكر ما عنديش، مثلا قال لي مثلا tu préfères le café. تفضل القهوة
تفضل القهوة مثلا، هنايا عاوتاني نقدر نجاوبو بوي مثلا. عفوا هذا راه في الاول خصني ندير التي، هذه التي كبيرة. وي مثلا وي، وي انت عاوتاني تو شنو تتولي؟ تتولي جو. عاوتاني بريفير، وي جو بريفير. تنحبس غير حد هنا، اتفقنا؟ ولكن انا شنو تنجي لهاد الكلمه اللي تسولني عليها هو اللي هي القهوه، لو كافي. الوغ سي ان نون ماسكولين، بادي بواحد لارتيكل ديفيني اللي هو لو، تنحطو هنا تنقولو وي جو لو بريفير، وي جو لو بريفير. اتفقنا؟ نعم افضله. تفضل القهوه؟ نعم افضلها. اتفقنا؟ ساهله، ما كاينش حاجه اللي هي صعيبه. الا كان عاوتاني نجمع تيجيبني هنايا مثلا تي روغارد لي فيلم، لي فيلم مثلا لي تنقولو وي جو لي روغارد. اتفقنا؟ يعني ساهل، عقلوا على لاتكم ستة. هذا كيفاش نديرو؟ نستعملوا هذا البرونون هذا اللي هو لا لو ولي. عندي البرونون اون، البرونون اون حتى هو ساهل، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. نحاول نكتبو لكم، تنتمنى تشوفوا واش كاين اسباس، تيبان لكم بان كاين واحد الاسباس. صافي نزيد نكتبها لكم من تحت، حاولوا غير تركزوا معايا لاتكم ستة. مثلا شي واحد قال لي مثلا tu as acheté, مثلا des fruits, tu as acheté des fruits. اشتريت فواكه. ركز معي. tu as acheté des fruits, tu as acheté هنا le verbe acheter au passé composé. tu as acheté des fruits. اشتريت فواكه. ركز معي. مثلا غادي نجاوبو بوي، وي. tu شنو تتولي جو. اتفقنا؟ ركز معايا باش تفهم، ركز معايا. جو في الباسي كومبوزي تنقولو جي. اتفقنا؟ غنحاول نحط كل حاجه نبين لكم. اشتي، ركز معايا. ما نقولكش وي جي اشتي. شنو شريتي؟ من نعم اشتريت. ماذا اشتريت؟ خصك تقول لي الفواكه. الوغ هنا داير لي الفيلم علاش؟ على لي فخوي، وهاد لي فخوي بادي لي بدي. فاش يكون عندي بادي بدي ولا بدو ولا بدو تنقدروا رومبلاسيو، اتفقنا؟ مثلا تنقول لك وي. تابع معايا، نخلي هذه باش نفسر لك كيفاش تندير. ركز معايا. تنجي تنزيد واحد، هذه باش تكون عندي دي كيسيون فيها دي ولا دو ولا دو تنرومبلاسيها بهذا. اتفقنا؟ الوغ تنحطو شنو تنقول لك وي جون اي اشتي، ولكن عندي او حدا او تتحذف الاو الاولى. شفتوها؟ تتحذف الاو الاولى وتندير اكسون. تنقول لك وي جون اي اشتي، نعم اشتريتها، نعم اشتريتها. مثلا نزيد لكم كيسيون اخر باش تفهموا. مثلا غادي نقول لك tu veux du pain. تريد خبزا. مثلا بغيت نجاوب مثلا غادي نقول وي. ركز معايا. وي فاصله. تو شنو تتولي جو. عاوتاني لو فيرب فولوار. ولكن شنو تنقول لك وي جون فو. تنحذف هذه تندير وي جون فو. نعم اريد. استعمالات بسيطه هذه تتخولك انك تهضر بواحد لا فاصون اللي هي كوريكت، واحد لا فاصون اللي هي فلويد، واحد لا فاصون اللي هي كيف تنقولوا بروفيسيونيل. حيت من لي ريبونس ديالك تتبان بانك راك ضابط ولا بيان ميتريزي. tu as bien ميتريزي مثلا لي ريغل، كاع لي ريغل اللي عندي في لا لونغ فرونسيز راك ضابطهم وعلى حقهم طريقهم. تعرف وقتاش تحط هذا وقتاش تستعمل هذا، وقتاش ترومبلاسي هذا باش ترومبلاسي هذا. وهنا تتبان بان هذيك الفرونسي ديالك راك غادي في المسار الصحيح. حيت باش تميتريزي لا لونغ فرونسيز او بيان بور ميتريزي لا كومونيكاسيون il faut d'abord ميتريزي لي ريغل غراماتيك. خصك ضروري تضبط قواعد اللغه الفرنسيه، سينون راك ما غاديش تتعلم. خصك ضروري تضبط الغرامير، خصك تضبط لا كونجيغيزون، تضبط لورتوغراف، تضبط اوسي ليكسيك، تضبط بزاف. تنجيو شويه وتنشوفوا الفوكابولير تيعاوني باش نكمل نعطي الجمله معنى. اتفقنا؟ اما راه كاينين الناس اللي تيمشيو يحفظوا الفوكابولير وباغي يتعلموا لا لونغ. نون، هذيك راه ماشي ميثود ما صالحه ما حتى شي حاجه. لا بون ميثود هي انك تستعمل ولا تتعلم قواعد اللغه الفرنسيه اي ابري دوز الستركتور ديال لا فراز، تعلم لا كونستركسيون ديال لا فراز. هكا تضبط اللغه الفرنسيه وتضبط انك ديباني راسك في لي ديفيرونت سيتياسيون ديال لا كومونيكاسيون. تتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون الاعجاب ديالكم. كان معكم عزيزي الامل، نلقى بكم فيديو جديد وضروريه. تنقول لكم السلام عليكم.